هسه طلع لك الجرال، هلا ولا لا؟ ها يلا، ضبط الكادر هسه باليمين واليسار، نريد نكلم اخواننا بالعراق. ها، طلعنا هوا. ها يا يبا، طلعوا هوا يابا. هسه الدرب من الناصريه للحله للكويت، جاي عشان اكلم على المينا مبارك. هسه والجمارك عندكم هناك بسفوان مضروبين، لا جمارك لا جوازات. والله العظيم عقالي دخلت بي اسلحة وما حد حاكاني. يابا، انتو هوا لو لا؟ يا يما، هسه شي طلعنا هوا؟ شو هالسالفه؟ احنا جايين لجنة تقصي حقائق، نريد مينا مبارك، شنو صاير بي؟ ها هوا. السلام عليكم يا هلي ويا عزوتي يا اهل الكويت. اقول لكم هسه جينا من الناصريه نحكي وياكم على مينا مبارك. يا اللي يريد يبني مينا مبارك، ها ولك شلع قال. يا الله يا الله، اقول لكم يا اللي يحكي على مينا مبارك، وزير الخارجيه، مينا مبارك تريدون تبنونه لا لا؟ هسه جيناكم لجنة تقصي حقائق، نشوف ياهو اللي يريد يبني مينا مبارك. والله على الحدود نضرب. هذا هسه 60,000 فرد دششت بعقالي وقنابل يدوية، ما حد حاكاني. ايش سالفتكم جمارك؟ لا تفتيش لا دنيا، مو نريد نعيش بطولات عليكم. هسه انا جاي يوم جيت سكوب تحت، يعني من خيرات الله جايب بيكم لونه احمر، وانا اطلع على سكوب في واحد كويتي اجى ولا يحط الكرت على الطوفه طكت فلوس. حمدوا ربكم طوفه تعطيكم فلوس. هاي شنو المصيبة؟ احنا ناقف سرعة عند البنك، ما حد يعطينا فلوس، حتى لا كنترول لا شيء. من بالكنترول وياي؟ اخويا رشن، اي رشن بالكنترول. شلونك اخويا؟ شوف زهب لنا اغاني هواية حلوة. هسه بالكنترول استلم مهاوش وشجاع عشان يضبطون الامور السياسية، عندهم رسائل سياسية يريدون يوصلونها، وعندهم خبره بالامور السياسية، يعرفون يحجون سياسي احسن مني. عذابك.